قال أصدق القائلين: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. قول الله عز وجل: إن الذين كفروا بدأت بهن وهي للتوكيد، والكلام كأنه استئناف جديد وعلاقته بما قبله الحديث عن أهل الكفر بعد الحديث عن أهل الإيمان. ولهذا قال العلماء: إن من فضل الله عز وجل على هذه الأمة أن جعل الخمس الآيات الأول من أول سورة في كتابه التي هي سنام القرآن ذكر فيها المؤمنين الخلص مدحا لهم وهم أهل الفلاح. قول الله عز وجل: إن الذين كفروا، كفر في اللغة معناها الستر والتغطية، ولهذا يطلق في اللغة على الزارع كافر لغويا، لأنه يضع البذر في الأرض ثم يستره ويغطيه. قال الله: كمثل غيث أعجب الكفار نباته. قال العلماء: الكفار هنا من معانيها الزراع، يعني من إحدى الأقوال في الآية. هؤلاء الكفار من هم؟ هذا اختلف العلماء فيها. قال بعض العلماء: هم رؤساء الأحزاب يوم بدر، لكن هذا ممتنع. لماذا ممتنع؟ هذا قول العلماء إنهم رؤساء الأحزاب يوم بدر، لماذا ممتنع؟ الله يقول: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ويوجد من رؤساء الأحزاب يوم الأحزاب، من رؤساء الكفر يوم الأحزاب من آمن، فلا يمكن أن يكون هذا القول صحيحا. واضح؟ لأنه يعارض الواقع. قال بعضهم: هم أهل القليب الذين دفنهم النبي صلى الله عليه وسلم من عصاة بدر، من قتلى بدر. هذا يمكن أن يقبل، لكن من يدرينا أن هذه الآيات نزلت قبل بدر. وقيل هي عامة في كل من علم الله منه أنه لن يموت إلا على الكفر، وهذا الصواب، وهذا يجري على كل أحد أراد الله له ذلك. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ومن هنا نعلم أن الهداية والتوفيق بيد الله. وفي الحديث القدسي: يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. اللهم إنا نستهديك، اللهم إنا نستهديك، اللهم إنا نستهديك. ثم قال جل وعلا: ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. الأحسن تقسم كم قسم؟ 3. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم، هذا قسم، وعلى أبصارهم غشاوة، هذا قسم، ولهم عذاب عظيم، هذا قسم. هذه ولهم عذاب عظيم هذا في الآخرة، عذاب آجل يكون بالخلود في النار، فالحديث عنه واضح. بقينا في الأولين. قول الله عز وجل: ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. البعض يقرأها: ختم الله على قلوبهم ثم يقول وعلى سمعهم وأبصارهم غشاوة. يوجد في القرآن حتى تطمئن، يوجد ختم ويوجد طبع ويوجد غشاوة. كم؟ 3: ختم وطبع وغشاوة. الختم لا يكون إلا على القلب والسمع، والغشاوة لا تكون إلا على البصر، على العين، والطبع يكون على القلب والسمع والعين. فالطبع يفسر على القلب والسمع بالختم، ويفسر على العين بالغشاوة. واضح؟ الدليل من أين؟ من القرآن. الله يقول: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه، ثم قال: وجعل على بصره غشاوة. وقال في النحل: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم. واضح؟ فالطبع هو من معانيه الختم والغشاوة، ويقع على القلب، يقع على السمع، يقع على البصر. أما الختم فلا يقع إلا على القلب والسمع. والختم الاستيثاق على أي شيء، تريد أن لا يدخل شيء فيه خارج منه، ولا أن يخرج منه شيء داخل فيه.
ختم الله على قلوبهم أي معناها لا يمكن أن يصل إليهم الإيمان، والإيمان لن يصل إليهم إلا عن طريق آية كونية يرونها أو آية قرآنية يسمعونها. فالله ختم على السمع أن لا يسمعوا، وختم على البصر وغشى على البصر فلا يبصروا، فلا يمكن أن يروا آية كونية أو يسمعوا آية قرآنية فيهتدوا فيصل الإيمان إلى قلوبهم. ظاهر النبي عليه الصلاة والسلام قال الله جل وعلا فيه: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي. وعرف المسلمون في خبر نبيهم صلى الله عليه وسلم أن من أوصافه الجسدية عليه السلام أن من وراء ظهره ما يعرف بخاتم النبوة. قلنا ما الختم؟ قلت الاستيثاق. ما هو الاستيثاق؟ يعني يختم على الشيء لا يدخل ولا يخرج. ما معنى خاتم النبوة؟ الشيطان في أغلب الروايات يعني علميا أين يقع من ابن آدم؟ يأتيه من ظهره جهة قلبه فيصبح جهة الشمال ولا اليمين؟ الشمال. ذلك موضع الشيطان أصلا يا أخي جسم ناري، أنت الآن تعرف اللهب كيف يتحرك يتطوع، الشيطان مثله جسم ناري، والملائكة مثله تتطوع لكنها جسم نوري. فالملائكة مخلوقون من نار لكن الشيطان مخلوق من نار. أنت الآن عندما تسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم: سدوا الفرج، فلا يكون بينك وبين أخيك في المسجد إلا شيء يسير، ثم تتذكر الحديث تقول لو النبي صلى الله عليه وسلم قاله ما صدقته. من أين يدخل الشيطان؟ ليس بيني وبين أخي إلا سنتيمترات، لكن لما تعلم أن جسمه جسم ناري يدخل عادي. واضح الآن؟ قلت عامية حتى تقرب، يعني أنال اللهب من النار من أي فجوة يدخل، لهب النار أي فجوة يدخل منها ولو كانت أقل من القليل. فالشيطان جسم ناري يمكث خلف ظهر ابن آدم هكذا، ثم ينزغ في قلبه. هذا الذي يسمى وسواس. فإما أن يستجيب المرء عياذا بالله، وإما أن يتعوذ بالله فيخنس الشيطان ويرجع. ظاهر الآن؟ مهم هذا ظاهر. هذا النبي الخاتم على ظهره خاتم النبوة، فالشيطان يئس أن يأتي وراء ظهره فينزغ في قلبه. فهمت معنى ختم النبوة صلوات الله وسلامه عليه؟ ظاهر هذا. قال الله هنا: ختم الله على قلوبهم. أما هؤلاء ختم الله على قلوبهم لا يصل إليها الإيمان. قال بعض العلماء: يجعل الله على قلوبهم علامة يعرفها الملك فيعرف أن هذا لن يؤمن أبدا، نعوذ بالله من الكفر. قال الله: وعلى سمعهم، ثم قال: وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. وبينا أن هذا يوم القيامة. هاتان الآيتان في الكفار الخلص، يعني كفرهم ظاهر. ثم أتت آيات تتحدث عن المنافقين وهي 13 آية. قال الله رب العزة: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. من الناس، هذا الحديث عن بعض من كان في المدينة، من كان يسكن في المدينة لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم كان يسكنها 5. كم؟ 5. التأصيل العلمي، المعرفة التاريخية أعظم سبيل إلى فهم القرآن. يسكنها الأوس ويسكنها الخزرج. الأوس لهم حلفاء، بنو النضير وبنو قينقاع، صاروا بحلفائهم كم؟ 3، 2 من اليهود والأوس. والخزرج حلفاؤهم بنو قريظة من يهود، أصبحوا كم؟ 2، والمجموع 5. جاء النبي صلى الله عليه وسلم، جل بيوت الأوس والخزرج آمنت فأصبحوا أنصارا،
ومن لم يؤمن قال أنا لست مؤمنا مجهارا، لست مؤمنا. ثم نصر الله نبيه في بدر، فلما نصر الله نبيه في بدر انكسرت شوكة من لم يؤمن، فخافوا على أنفسهم فأبطنوا الكفر وأظهروا الإيمان حتى يحفظوا دماءهم وأموالهم ونساءهم وأعراضهم، فسموا منافقون. واضح؟ فسموا منافقين. الواو الجماعة هي التي نعرفها. واضح الآن؟ على هذه بداية النفاق، إذ لا نفاق في مكة بتاتا ولا نفاق على الأغلب قبل يوم بدر. متى ظهر النفاق؟ بعد يوم بدر. فهؤلاء أظهروا النفاق. ما الإيمان؟ أن يتواطأ قلبك ولسانك على المعتقد الصحيح. ما النفاق؟ أن يكون ما يقوله لسانك غير ما يعتقده قلبك. فهؤلاء كانوا يظهرون الإسلام، يظهرون الإيمان جنة وقاية، لكنهم في قلوبهم لم يؤمنوا طرفة عين بالله ولا وبرسوله. فقال الله: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر، أي بلسانه. قال الله عز وجل: وما هم بمؤمنين، أي بقلوبهم، يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. شعر في اللغة تعني اللطافة، الدقة، يقال شاعر لأنه يقف على دقيق المعاني. وما يشعرون أي رغم أن آيات الله بينة لكن هؤلاء لم يشعروا بها البتة. قول الله عز وجل: في قلوبهم مرض. أمراض القلوب على ضربين: إما شبهة باطلة وإما شهوة مردية. إما شبهة باطلة وإما شهوة مردية. والحديث في هذه الآيات عن الشبه الباطلة لا عن الشهوات المردية، فإن الشهوات قد تكون في المؤمن غير المنافق فتغلب عليه فيردها صريح الإيمان، بمعنى أنه يسمع آية، يسمع موعظة، يرى جنازة، يذكر بالله فيقف، وقد يقع منه المعصية في الشهوة ثم لا يلبث أن يستغفر ويتوب. لكن أولئك المنافقين الذين كانوا في زمن النبوة إنما كان أمرهم شبهات باطلة. قال الله عز وجل عنهم: في قلوبهم مرض. والمرض في القلوب ذكر أبو حيان رحمه الله الأندلسي في كتابه البحر المحيط أنه استقرأ القرآن فوجد الأمراض التي نسبها الله إلى القلب تصل إلى 27 مرضا. ذكر منها الرين، الله يقول: كلا بل ران على قلوبهم. والزيغ، قال الله: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. والقسوة، قال الله: وجعلنا قلوبهم قاسية. وغير ذلك مما ذكره رحمه الله. ويمكن لك أن تستقرئ القرآن وتنظر فيها، والمقام ليس مقام إطالة. قال الله عز وجل عنهم: في قلوبهم مرض، شك وريبة. والمرض أصلا في اللغة هو فتور. وماذا؟ فتور. فإذا كان في القلب فيكون فتور عن قبول الحق، فتور عن قبول الحق. وإذا كان في البدن فهو فتور عن القيام بالأمر. وإذا كان في العين فهو فتور يسير لكنه يصبح مدحا لا ذما. الفتور في العين يصبح مدحا لا ذما، يعني مظنة جمال. هذا عند شعراء الغزل، لكن نحن نتكلم الآن عن القرآن والشبهات التي أوردها المنافقون. مجمل الآيات ماذا؟ أن الله عز وجل علم من الذي يريد أن يقبل عليه ومن الذي يريد أن يعرض عنه. فمن علم الله منه إقبالا حقا إليه زاده هدى، ومن علم الله منه أنه يريد أن يعرض وأنه يحتج بما لا حجة فيه فإن الله عز وجل يزيده غما على غم، ويزيده ريبة على ريبة وشكا على شك، كما صنع الله بأولئك المنافقين. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم، أي يوم القيامة، بما سببية بما كانوا يكذبون يوم أن يزعمون أنهم مؤمنون وهم غير مؤمنين. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن
مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. مجمل الآية أنهم يزعمون أنهم يريدون بصنيعهم ذلكم الإصلاح وهم لا يريدون به إلا الإفساد، وفسادهم بينه القرآن في مواطن، إما أن يغروا اليهود يجعلوهم يضاعفوا شوكتهم على أهل الإسلام، وإما أن يمضوا مع الجيش ثم يثيرون فيه الفتنة كما قال الله عز وجل لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا، وغير ذلك من طرائق الإفساد. ثم مع قبح صنيعهم يزعمون أن الإصلاح مقتصر عليهم، ولهذا لا يصدق قول من قال إنه مصلح حتى يوافق فعله قوله. قال ابن جريج رحمه الله المنافق يخالف فعله قوله، وسره علانيته، ومدخله مخرجه، ومشهده مغيبه، ولا يزكي أحد نفسه، لكن نقول نسأل الله العافية. اللهم لا تكشف عنا سترك، ويبقى الإنسان على وجل حتى يلقى الله، ونقول كما علمنا نبينا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دينك. وقال الله عز وجل عنهم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. قول الله عز وجل لفظ الناس هنا عام أريد به الخاص، ليس كل الناس على وجه الأرض مؤمنين، لكن المقصود من آمن من المهاجرين والأنصار. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. السفه الخفة في العقل، الخفة في العقل تسمى سفه. هم هؤلاء المنافقون ماذا يقولون فيما بينهم؟ يقولون هؤلاء المهاجرون سفهاء لأنهم تركوا أوطانهم وديارهم وأموالهم من أجل محمد صلى الله عليه وسلم، وهؤلاء الأوس والخزرج من آمن منهم سفهاء لأنهم قبلوا هؤلاء المهاجرين أن يشاركوهم الطعام والشراب والدار وأن يسكنوا معهم وقاسموهم المعيشة، فهؤلاء سفهاء وهؤلاء سفهاء وليس عند أحد منهم عقل. هذا قول من؟ قول المنافقين. قال الله عز وجل وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء. لماذا هم السفهاء؟ لأنهم يرون أكمل الخلق على الأرض يمشي وينزل عليه أعظم كتاب من السماء، ويرون آيات الله تتلى عليهم بكرة وعشية ثم يعرضون عنها ولا يقبلون منها شيئا. أي سفه وخفة عقل أعظم من ذلك؟ قال الله ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. لا هذه نافية. ما هي؟ نافية ليست ناهية. لا ماذا؟ نافية. ما المنفي؟ المنفي العلم الذي يقوم به النفع لا العلم الذي تقوم به الحجة. ما العلم المنفي؟ الذي يقوم به النفع، لا العلم الذي تقوم به الحجة. العلم الذي تقوم به الحجة أن هذا نبي الله وأن هؤلاء المؤمنين على حق قائم، وإلا لما عذبوا. لكن العلم المنفي هو العلم الذي يقوم به النفع كما سيأتي. قال الله عز وجل وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. خلوا إلى شياطينهم انفردوا إليهم، والشياطين جمع شيطان. ويطلق على كل متمرد عات من الإنس أو الجن أو الدواب يقال له شيطان. كل متمرد عات من الإنس أو الجن أو الدواب يقال له شيطان. أما الإنس والجن فالله عز وجل يقول شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. وأما الجن وأما الدواب فإنهم ذكروا أن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه لما فرغ من فتح بيت المقدس سلما واستلمه من النصارى ذهب رضي الله عنه إلى الشام، ثم كأن دابته اشتكت عرجا فقدموا له البرذون. البرذون دابة تشبه الخيل. تشبه ماذا؟ تشبه الخيل لكنها أشد صلابة، ويقال لكل خيل غير عرابي يسمى برذون. العرب مثلا أنا وأنت من كان عربيا يقال ناس من العرب، لكن في الخيل ما يقال خيل عربي، يقال عراب الخيل. فغير العراب من الخيل تسميها العرب ماذا؟
برذون وتجمع على براذين، فقربوا له برذونا، فالبرذون من طبعه من مشيته الاختيال، يختال في مشيته، فلما اختال في مشيته نزل عنه أمير المؤمنين وقال إنما هذا شيطان، ورفض أن يركبه. فالمقصود أن كل متمرد عات يقال له شيطان. بقينا في قول الله وإذا خلوا إلى شياطينهم. من شياطينهم؟ قال بعض العلماء رؤساءهم، وهذا حق، لكن يحتمل رؤساءهم من يهود. رؤساءهم من ماذا؟ من يهود الذين لم يسلموا وكانوا يسكنون المدينة في زمن النبوة، ويحتمل ساداتهم وكبراءهم، وكل ذلك تحتمله الآية. قال الله عز وجل وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون، أي عندما نقول أننا مؤمنون إنما نستهزئ. قال الله بعدها من غير حرف عطف الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. تحتمل من حيث الصناعة التفسيرية قول الله عز وجل الله يستهزئ بهم يحتمل كم؟ 3 معاني. كم؟ 3 معاني. ولو قال أحد المفسرين مثلا بها كلها أظنه لا يمكن. القول الأول أن يكون هذا يوم القيامة، ويؤيده ظاهر القرآن. قال الله عز وجل يخادعون الله وهو خادعهم. ما معنى الله يستهزئ بهم؟ معنى الآية أنهم يظنون أن الله يجري عليهم في الآخرة أحكام إسلامهم في الدنيا، والله لن يجري عليهم في الآخرة أحكام إسلامهم في الدنيا. واضح؟ ما المعنى؟ المعنى لما قالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله رفع السيف عنهم، أصبحوا يعيشون في المدينة آمنين على أموالهم، على أنفسهم، على ذراريهم، على كل ما يملكونه، ولا يستطيع أحد أن يصل إليهم. قال الإمام مالك حتى علم الله نبيه ذلك حتى يعلم الأمة أن الحاكم لا يحكم بعلمه. الحاكم هنا بمعنى القاضي. الحاكم لا يحكم بعلمه. أنت الآن قاضي، تعلم أن فلان فيه من الشر ما فيه، وأن فلان فيه من الخير ما فيه، رأيت هذا ورأيت هذا، جاء يحتكم إليك، علمك غيبه. أنت تحكم الآن بالقرائن التي يأتي بها زيد ويأتي بها عمرو، يأتي بها المتلبس بالشر ويأتي بها المتلبس بالخير. علمك بهذا وعلمك بهذا لا يجيز لك الله أن تحكم به. واضح؟ فعلم الله نبيه من خلال التعامل مع المنافقين، علم الأمة أن الحاكم لا يحكم بعلمه. واضح؟ فقال الله عز وجل هنا، قلنا هذا من معاني الاستهزاء، أن الله لا يجري عليهم في الآخرة ما كان يجري عليهم في الدنيا. كيف يتم الأمر؟ قلنا إن إيمانهم عصمهم. إذا جاء يوم القيامة يعطون نورا ويعطى المؤمنون نورا. المنافقون المؤمنون، الكفار ما يعطون، يعاملون إلى الآن مثل ما كانوا في الدنيا، ثم يصعدون جسر جهنم الصراط. فإذا صعدوا الصراط جاء استهزاء الله بهم، يطفأ ذلك النور، فيقولون ينادون أهل الإيمان انظرونا نقتبس من نوركم، لأن كنا نحن وأنتم في الدنيا سواء معصومو الدماء. فيقول لهم المؤمنون ارجعوا وراءكم فالتمسوا نور. من دعاء الصالحين وأنتم إن شاء الله منهم: اللهم إنا نسألك نورا نهتدي به ورزقا نكتفي به. اللهم إنا نسألك نورا نهتدي به ورزقا نكتفي به. هنا هذه أحد معاني الله يستهزئ به. المعنى الثاني أن يكون المعنى أن الله يستدرجهم، كما قال الله في آيات أخرى: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. والقول الثالث ورجحه من أصحاب الصناعة اللغوية أن هذا الاستهزاء ليس استهزاء في الحقيقة، وإنما هذا عذاب الله لهم يسمى استهزاء، كما جاء في آيات أخرى. الله يقول: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه. أنت عندما تعتدي على من اعتدى عليك هذا في حقيقته ليس ماذا؟ ليس اعتداء، لكنه رد، ومع ذلك سماه الله ماذا؟ سماه الله اعتداء. ومثل قول الله عز وجل: وجزاء سيئة سيئة مثلها. فالثانية ليست سيئة في الحقيقة،
إنما هي قصاص ورد، لكن الله سماها سيئة، هذا من باب الصناعة اللغوية. الصناعة اللغوية. قال الزجاج أحد العلماء في كتابه، قال: وهذا هو الرأي المختار، يعني هذا الرأي أقرب إلى الصواب. قال الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون، وهذا من استهزاء الله بهم، يتركهم جل وعلا في عتوهم وكفرهم يترددون حتى يلقوا الله على هذا، نسأل الله العافية. ثم قال الله عز وجل: أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك عائد على من مضى ممن ذكرهم الله عز وجل من صفاتهم وهم المنافقون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. هم يعيشون في مجتمع مؤمن، فهذا معنى أنهم يملكون شيئا من الهدى، لكنهم فرطوا فيه ورضوا الضلالة بدلا منه. والتجارة في اللغة في التفصيل العلم المالي ستأتي إن شاء الله في آية الدين، لكن في اللغة هي التصرف برأس المال بغية الربح. ماذا؟ التصرف برأس المال بغية الربح، الربح يسمى تجارة. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين، فحكم الله عز وجل عليهم بالضلالة. هذا والعياذ بالله من الخسران المبين، أن يفرط الإنسان في الهدى ويقبل على الضلالة.